السلام عليكم أعزائي التلاميذ أعزائي التلميذات ومرحبا بكم من جديد على قناة PMP. هذا الفيديو هذا فهو تتمة للدرس ديال لو كورون إلكتريك كونتينيو، وشفنا المرة الفايتة لانتونسيتي ديال لو كورون إلكتريك كونتينيو اللي تبقاو عاقلين عليه من لانتونسيتي ديال لو كورون إلكتريك. قلنا بلي لانتونسيتي يرمز لها بالحرف إي، هذا هو لو سامبول ديالها إي مكتوب بحال هكا. لونيتي ديالها الأمبير، le symbole de l'unité est A, d'accord. Ou pour mesurer l'intensité, on utilise un ampèremètre. L'ampèremètre, le symbole ديالو بحال هكا. واللي ما عقلش بزاف على الدرس يمكن يرجع ليه يعاودو. Alors l'ampèremètre كيكون فيه واحد عنده جوج ديال لي بورن. هاد البورن هنايا كيكون فيه كوم، وهذا تيكون فيه زائد. هاد l'ampèremètre كما قلنا il se branche en série. مثلا كان عندي واحد لو سيركوي الكتريك بحال هكا، un circuit électrique simple فيه une pile فيه واحد لا لامب، داكوغ بحال ما هكا. إلا بغينا نقيسو لانتونسيتي اللي دايزة في هاد لو سيركوي إلكتريك كنبرونشيو لامبيرميتر بحال هكا. كنقولو أن لامبيرميتر il se branche toujours en série، يعني يركب على التوالي. وما تنساش أن هاد القطب ديالو هنا كيكون مع زائد وهذا كيكون مع كوم، داكوغ يكون بحال ما هكا كيتركب على التوالي. مثلا كان عندي واحد لو سيركوي الكتريك بحال ما هكا فيه جوج ديال لي لامب، يعني جوج ديال لي لامب سون مونتي اون ديريفاسيون، يعني مركبين على التوالي. واحد لا لامب L1 ولا لامب L2، نسمي هادي L1 وهادي L2. الا بغينا نقيسو لانتونسيتي اللي دايزه هنا تنديرو الامبيرميتر بحال هكا، تركبو الامبيرميتر اون سيري كنركبوه هنا. الا ركبتو في هاد البلاصه هنايا غيقيس لي لانتونسيتي اللي دايزه في L1، ركبتو هنا غيقيس لي لانتونسيتي اللي دايزه في L2. ملي كنقول هنا يعني بحال هنا بحال هنا بحال نفس الشيء بالنسبه ل L2. الا ركبتو هنا ولا هنا غيقيس لينا لانتونسيتي اللي دايزه في L2. الا بغيت لانتونسيتي اللي كاينه هنا في هاد لا برونش برينسيبال تنديرو هنايا في هاد البلاصه. مثلا غندير كاع عندي 3 زومبيرميتر، واحد لامبيرميتر ها هو هنا نسميه A1. الوغ هاد لامبيرميتر A1 il mesure l'intensité في لا برونش برينسيبال، وهاد لامبيرميتر اللي هنايا A2 مثلا il mesure l'intensité du courant électrique qui passe par la lampe L1. Et l'ampèremètre A3, par exemple, il mesure l'intensité qui passe par la lampe L2. هادشي اللي شفنا المره الفايته وهادشي اللي تعقلوا عليه. وايضا شفنا الا استعملنا ان امبيرميتر انالوجي كنستعملوا العلاقه التاليه E est égal à C fois N divisé par 1. داكوغ، هذا غير مجرد تذكير خفيف. اللي بغى يعني لي ديتاي ديال هذا الكور هذا يرجع للا فيديو اللي من قبل. نواصل. شوفوا معايا هنا عندنا بزاف ديال لي بيل. كما قلنا هاد لي بيل هادو سو سون دي جينيراتور كيعطيونا لو كورون الكتريك كونتينيو. ولكن شوفوا معايا هذا مكتوبه فيه 9 في، هذا مكتوبه فيه 1.5 في، هذا مكتوبه فيه 12 في، هذا 4.5 في، هذا 6 في. الدرس ديالنا ديال اليوم فهو كيدور حول هاد في اللي هنايا وهاد القيم اللي كاينين هنا. يعني في نهايه الدرس تكون يعني اللي مطلوب منك تكون استوعبتي المفهوم ديال هاد الحوايج هادو. نبداو على بركه الله. شوفوا معايا هنا واحد ليكسبيريونس. رياليزون لي دو سيركوي سويفونت. ليكسبيريونس ها هي نشرحها لكم. عندكم هنا واحد لابيل، عندكم واحد لا لامب، وعندكم ان انتريبتور فير مفتوح. غير هاد لابيل هادي اللي هنا فيها 9 في، داكوغ. وهاد لابيل نيميرو 2 فيها 4.5 4.5 في. الوغ ملي تنسدو الانتريبتور غنديرو واحد لا كومباريزون ما بين ليكليراج في لو مونتاج 1 وفي لو مونتاج 2. شوفوا معايا لو مونتاج 1 ليكليراج ديال لا لامب كي داير بارابور بارابور بالنسبه للمونتاج نيميرو 2. كتلاحظوا ان لا لامب اللي كاينه في المونتاج 1 كتضوي احسن من هذا، داكوغ. دونك التجربه راه باينه فيها نفس التجربه اللي كاينه غير مبدلين لي بيل. هذا خديناه ديال 9 في وهذا فيه 4.5 في. دابا غنديرو واحد لوبسيرفاسيون اي انتربريتاسيون باش نحاولوا نفهموا لو كور ديالنا ديال اليوم ان شاء الله. غادي نحاول نمسح هادشي اللي هنا ما يبرزناش. الوغ كما شفنا في ليكسبيريونس ديالنا l'éclairage de la lampe dans le montage 1 est plus fort que celle de la lampe dans le montage 2. On dit que l'intensité du courant produit par la pile 1 اللي كنقول لا بيل 1 يعني لا بيل اللي فيها
9 V. est supérieure à celle de l'intensité du courant produit par la pile 2 اللي فيها 4.5. إذا هنايا التفسير ديال علاش الإضاءة ديال المصباح في المونتاج 1 أقوى من الإضاءة ديال المصباح في المونتاج 2 لحقاش لانتونسيتي اللي كتعطيها لينا ديك لابيل اللي فيها 9 في فهي أكبر من لانتونسيتي اللي كتعطيها لنا لابيل 2. الوغ هنا غادي نجيو وغادي نقولو لي فالور 9 في 4.5 في représente les tensions électriques aux bornes de chaque pile. دونك هادشي اللي شفنا هنايا هادو شنو تيتسماو très bien les tensions électriques. هاد 4.5 في 6 في هادو سو سون لي tensions يعني التوترات. دابا غادي ندوزو الكونكلوزيون. La tension électrique est une grandeur physique. يعني دابا نعطيو التعريف ديالها. La tension électrique est une grandeur physique. هي واحد المقدار فيزيائي. Son symbole est U. D'accord. Elle donne naissance au courant électrique. يولد يعني التيار كهربائي. Alors, l'unité de la tension électrique est le volt. دابا قبيله كنقول 4.5 في 6 في ما بغيتش نحرق هاد المرحله. دابا هادي غادي نبقاو نسميوها فولت. دابا هادشي اللي شفنا هنايا في هاد الصوره الاولى هاد 6 في قلتها غير في الاول باش نوصلوا للسميه ديال الحقيقه. داكوغ هادي راه كتقرا 6 فولت 1.5 فولت 9 فولت 12 فولت. اشنو كيمثلوا هادو؟ كيمثلوا لي طونسيون الكتريك. اذا ملي غتلقى شي بطاريه بحال ما كتلقى فيها 1.5 في وبغيت تعرف المعنى ديالها كتعني لا طونسيون الكتريك. اشنا هي لونيتي ديالو؟ هي فولت. حنا دابا غاديين ولو سامبول ديال لا طونسيون الكتريك ما تنساش هو كما شفنا لو سامبول ديال لانتونسيتي هو اي. لونيتي ديالها امبير. داكوغ. بالنسبه لا طونسيون الكتريك لو سامبول ديالها هو U او لونيتي ديالها هو فولت في. وايضا كاي وحده من الوحدات كيكونوا دي ميلتيبل اي سو ميلتيبل. داكوغ كيكونوا يعني اجزاء ومضاعفات. ها هو الجدول كيوضح لكم هنايا كيفاش دير تحول. مثلا بغيت نحول 1 كيلو فولت نكتبو هنايا 1 كيلو فولت بغيت نحولو للفولت تيغال 1000 فوالا 1 ميلي فولت بغيت نحولو للفولت نكتب 1 هنا. Donc, on doit ajouter des zéros. C'est égal à 0,001 volts. Bon. Donc, la tension électrique est une grandeur physique. Le symbole de la U. L'unité de la volt. Le symbole de l'unité est V. D'accord. On va faire comme هذا وهذا. هذا le symbole de la tension électrique. De la tension électrique. أما V هو لو سامبول ديال لونيتي دو لا طونسيون إلكتريك. هاهي ورد البال مزيان لي كيسيون تيتحطو. بعض المرات كاين اللي كيتصرع كيقول لي دوني موا لو سامبول دو لونيتي دو لا طونسيون إلكتريك كتب لي U. لا ولدي راه لونيتي في فولت. هاد فولت هادي منين جاتنا؟ هاد فولت جاتنا من عند هاد السيد اللي هنايا. هذا هو واحد الفيزيائي هو اللي اخترع البطاريه اللي اخترعها هو اول مره شفتوها كي دايره. وهو عالم فيزيائي وكيميائي ايضا ايطاليان. داكوغ جاتنا من سميتو فولتا لو فولت. وجاتنا لونيتي ديال فولت جات من السميه ديالو. داكوغ هو عالم فيزيائي ايطالي تولد سنه 1945 ومات 1827. وكملحوظه بور لي زونيتي اللي كيجيونا من علماء دي سافون توجور كنكتبهم كبار ما نكتبش في بحال هكا صغيره نكتب في هكا. داكوغ غادي نكملو. ميزوري دو لا طونسيون الكتريك. الوغ ها هي لا طونسيون الكتريك دابا تعرفنا عليها. عرفنا لونيتي ديالها عرفنا لو سامبول ديالها. ولكن كيفاش غادي نقيسو هاد لا طونسيون الكتريك؟ واش غادي نقيسوها باستعمال ميزان باستعمال مانومتر باستعمال ماذا امبيرمتر؟ Très bien, on doit utiliser un voltmètre.
un voltmètre. D'accord? ها هو لو فولتمتر لو نون ديالك باش تكتب مزيان. ها هو التجربه دابا حنا هنايا غنديرو هاد ليكسبيريونس هادي. هذا اللي قدامكم دابا تتشوفوا فيه، هذا اللي هنا، هذا ان ملتيمتر، يعني جهاز متعدد القياس. في هاد البلاصه هنايا الا حطينا هاد الاشاره هذه حطيناها في هاد البلاصه هادي غيعطينا فولتمتر. داكوغ؟ يولي خدام فولتمتر. ايضا هنا، ولكن شنو هو الفرق ما بين هنا وهنا؟ هنا كيقيس لنا لا طونسيون ديال لو كورون الكتريك كونتينيو، يعني التيار مستمر، وهنايا كيقيس لنا لا طونسيون ديال لو كورون الكتريك التيرناتيف سينوزويدال. حنا تنهضروا فقط على لو كورون الكتريك كونتينيو، يعني نحطوه في هاد البلاصه. عندنا هنايا واحد لابيل، عفوا لا لامب، اي ان جينيراتور اي ان انتركتور، وعندنا هنا كما تلاحظوا دي فيل الكتريك. فوالا غادي نبدا ندير في الاكسبيريونس. ملي غادي ناخذ هاد لي فيل الكتريك غادي نحطو في البورن بوزيتيف، يعني بي اللي هو زائد، نحط هذا هنا، غادي نحط هذا تا هو هنايا، هنا نجي الله يهديك، ها هو. وانا غادي كنركب في لو سيركوي الكتريك سامبل ديالي. فوالا لو سيركوي الكتريك سامبل، ها هو تتشوفوا، ها هي لا لومب خدامه. ها دابا دوات. دابا بغيت نميزوري لانتونسيتي. هاد الفولتمتر كيفاش غادي نركبو؟ فهم؟ دابا غادي نشرح لكم كيفاش تركبوا الفولتمتر فواحد لو سيركوي الكتريك سامبل. دابا بغيت نميزوري لانتونسيتي ما بين لي بورن ديال هاد لا لامب. الوغ شوفوا معايا هاد في كاين هنا بالحمر وهاد كوم بالكحل. الوغ هذا اللي بالحمر يعني خصو يكون مع زائد. زائد فين هي؟ ها هي. دونك ها انت خصني نحطو هنا، ها هو شفتو؟ حطو هنايا، وهاد كوم مرتبطه بناقص نيجاتيف، ها انت حطيتو. دابا هنا ركبت لو فولتمتر. اذا اول حاجه غادي تستنتج نتايا ان لو فولتمتر سو مونت اون ديريفاسيون، يعني يركب على التوالي. باغ كونطخ لومبيرمتر il est toujours monté en série، كيتركب على التوالي. دابا هاد الريكلاج اللي هنا هضرنا عليه المره الفايته، شنو سميناه لو كاليبر. باش ما نخسرش الجهاز ديالي كنبدا باللو كاليبر الكبير، غادي نبدا ب 600 باش ما يخسرش. انا ب 600 شحال افيشا لي انا في ليكرون؟ 4، يعني مازال ما عطانيش واحد لا فالور لي اكزاكت، ما عطانيش فاصله الى غير. نحاول ننزل. ملي كنختار لو كاليبر 200 عطاني 4.6، سي بون. انا من الاحسن يعطيني جوج ارقام ورا الفاصله. نختار 20، ها فوالا عطاني 4.68، سي بون 4.68. نقدر ننزل جوج؟ لا. علاش؟ لحقاش لا فالور اللي افيشي ليا هنايا كبر من هاد جوج. يعني لو بون كاليبر هو اللي تيكون اكبر مباشره، لو بون كاليبر هو اللي كيكون كبير مباشره من القيمه اللي كيافيشيها لينا لو فولتمتر. دابا الفولتمتر افيشينا 4.68، الا نزلت لجوج شوف واش غيافيشي لي. شوف هادي كيعطيني واحد نقطه، هذا موفيز كاليبر. هذا في الحاله هذه يقدر يخسر. داكوغ؟ لو بون كاليبر خصو ديما يكون اكبر مباشره من القيمه اللي كيشير ليها لو فولتمتر، لان القيمه اللي كبر مباشره من 4.62 هي 20. كل مثلا كانت 10 غادي ناخذ 10، سي بون. الوغ اللي تشدوا ليا في دماغكم هو ان لو فولتمتر سو مونت اون ديريفاسيون، و لو شوا ديال لو كاليبر هضرنا عليه، يعني خصك ديما تاخذ القيمه اللي هي اكبر مباشره من القيمه التي يشير الى الامبيرمتر. دابا قست انايا لا طونسيون الكتريك اونتر لي بورن دو لا لامب. فوالا دابا غادي نقيس لا طونسيون الكتريك اونتر لي بورن ديال هاد الجينيراتور هذا. كنشد هذا تنطفيه هو الاول باش ما يخسرش، داكوغ. كنرجعو لزيرو وكنهز هاد لي فيل الكتريك. هذا قلنا مع زائد. غادي نقيس دابا ما بين هنا، ها انت غادي نحط هاد الاخر هنا. عاد من بعد غادي نخدم لو فولتمتر ديالي. هنا كما قلنا 600، يعني افيشي لي 4، يعني غادي ناخذ مباشره القيمه اللي كبر من 4 اللي هي 20، 4.68 فولت متر. Alors la tension électrique entre les bornes du générateur 4,60
Donc la tension liquide est égale à 4,68 volts. Et la même chose ici, U est égal à 4,68 volts. من بعد في واحد الدرس الجاي ان شاء الله غادي نشوفوا علاش بالضبط هذه كتساوي هذه. مثلا شي واحد غيسولني غيقول لي استاذ واش يمكن نقيسوا لا طونسيون الكتريك ما بين لي بورن ديال هاد الانتريبتور؟ يلاه سيدي نجربوا ومن بعد خرج لي بلاصه وقول لي اشنو كاين. دونك قلنا هذا كنحطوه مع ناقص، شوفوا معايا هو، وهذا غادي نحطوه مع زائد. نسيت ما سديتوش ماشي مشكل. شوفوا اذا ما بين لي بورن ديال هاد الانتريبتور توجور يلافيش لو زيرو. دونك ضروري يكون واحد ديبول لي خدام. اون فوا كيكون شي ديبول لي ما خدامش، باغ اكزومبل كانت واحد لامب خاسره ودرت لو فولتميتر ما بين لي بورن ديالها غيافيشي ليا زيرو. غيجي واحد اخر مثلا غيطيح في راسو سؤال اخر، يقول لي استاذ ويلا قلبنا هادو شنو غادي يوقع؟ شوف معايا، الا قلبنا هادو دابا هادكم من المفروض انه يتحط هنا، يتحط مع ناقص ياك، انا غنحطو هنا هاد المره وهذا غنحطو هنا، وشوفوا معايا لو فولتميتر اش غيافيشي ليا. فوالا كاينه واحد ناقص هنايا، اون فوا تنقلب هذا كيعطيني واحد القيمه اللي هي سالبه موان 4.68 لحقاش قلبتها هادو. فو قولوا نعم. Alors, le voltmètre il se branche en dérivation avec le dipôle dont on veut mesurer la tension. كما تلاحظوا هي الشيما قدامكم، ها هو لو فولتمتر كيفاش تيتركب. وما تنساش تكتب هاد زائد هنا وهاد كون، هاد زائد كتكون مرتبطه مع هاد ها وهادي هنايا، وهذا لو سونس ديال لو كورون الكتريك. داكوغ، هادي ليكسبيريونس الاولى اللي درنا. ليكسبيريونس الثانيه اللي درناها هي il se branche en dérivation avec le dipôle dont on veut mesurer la tension. On veut mesurer la tension entre les bornes de la pile. Alors, quand brancher le voltmètre بحال هكا. C'est bon. دابا غنشوفوا بالنسبه لو فولتمتر انالوجيك. داك لو فولتمتر الاخر اللي كيكون فيه ابره ومينا، يعني راه كتبقى نفس العلاقه. Alors, on calcule la tension électrique U à l'aide de la formule U est égal à C fois N مقسوم على grand N. راه شفناها في لانتونسيتي ديال لو كورون الكتريك، نفس العلاقه. مفهوم؟ وغادي نشرح لكم شنو هي سي وشنو هي ان وشنو هي كون ان، غير صبر معايا وغتفهم. ها انت سيدي، هذا ان امبيرمتر انالوجي. نفترضوا انه مثلا وقف هنا في 60، داكوغ؟ كاين هاد الابره على 60، هاد ليغوي هذا كاين في 60. غادي نقراو هنا البرانسيب دو ليكتور دان فولتمتر انالوجي. On calcule la tension U à l'aide de la formule U est égal à C fois N divisé par grand N. C'est le calibre. Le calibre, c'est la tension maximale qui peut être mesurée par la position choisie du curseur de voltmètre. يعني هاد لو كاليبر هذا يعني هي القيمه القصوى اللي نقدروا نقيسوا بها هذيك لا طونسيون. دابا حطينا مثلا هنا على 30، يعني الماكسيموم اللي نقدروا نقيسوا به هو 30. حطينا على 10، يعني الماكسيموم اللي نقدروا نقيسوا به هو شنو قلت 10 30 ياك. ما عليناش، الكاليبر كنجبدوه من هنا. راه لي ان صغيره هي لا بوزيسيون دو ليغوي سور ليشيل دو ليكتور. كما تلاحظوا معايا هنا عندي جوج ديال لي زيشيل، عندي واحد ليشيل في التحت وواحد الفوقاني. دابا انا بغيت مثلا نقرا في الفوقاني، نبقى مركز على الفوقاني. ها الابره فين محطوطه على 60. هذه هي ان، هي لا بوزيسيون دو ليغوي سور ليشيل، يعني فين محطوطه الابره. Grand N هي لو نومبر توتال دو غرادياسيون دو ليشيل ليكتور، يعني انا كنقرا في هذا الفوقاني، اذا غنركز على هذه اللي فوق 100. هذه هي Grand N، هذه ان صغيره وهذه هي سي، كنجبدوها من هنا وتنديروا هذه في هذه مقسوم عليها هذه. كل مثلا قريت في هذا الصغير اللي هنايا غادي نخدم بهاد جوج حوايج. فهم؟ ها هو ليكزومبل ديالنا قدامنا هنايا باش تعرف كيفاش تحسب. الوغ بالنسبه للامبيرمتر انالوجي هو نفس اللي خدمنا من قبل. شوفوا معايا لو كاليبر سي فين محطوط على 10 فولت. ها هي شنو 10 فولت. لو كاليبر سي تيغال 10 فولت. ان كبيره، شنو هي ان كبيره؟ هو لو نومبر توتال ديال لي غرادياسيون، ها هي 100. داكوغ. ان صغيره هي 60، هي فين محطوطه الابره. اذا شنو تندير؟ U est égal à C fois N divisé par grand N. Alors est égal à 10 volts multiplié par 60 divisé par 100. Donc la tension électrique
indiqué par le voltmètre, c'est 6 volts. D'accord? Et le voltmètre qui affiche 6 volts. كل مثلا كانت هنايا بميلي فولت غادي ندير هنا ميلي فولت وتخرج النتيجه بميلي فولت. ها واحد ليكزارسيس غندير انا هذا وهذا نخلي لكم نتوما تجاوبوا عليه. الا جاوبتي عليه خلي لي في كومنت في كومونتير لتحت. الوغ هنا دونك اشنو قلنا العلاقه؟ العلاقه هي U تيغال سي ملتيبلي بار ان ديفيزي بار غون ان. دونك سي شحال كتساوي هنا؟ هي محطوطه على 3 فولت. دونك 3 ملتيبلي بار هاد ان صغيره عندي هنا 15 16 17 18 سي بون هي هذيك 17 ديفيزي بار لو نومبر توتال ديال لي غرادياسيون هو 30. من بعد كندير 3 في 17 مقسومه على 30 غادي نحسبها على الحاسبه. هاد الروادة تخرج حشمانة. ها هي سيدي قلنا سيدي 3 في 17 ها هي 3 multiplié par 17 est égal 51 divisé par 30. 30 est égal 1,7. C'est bon. هو دابا سيري فحالك. قلنا 1,7 ونشوف هذه فاش محطوطة فولت يعني 1,7 فولت. دونك وأخيرا غادي نشوفو يعني الخلاصة ديال هادشي شنو دابا. Pour mesurer la tension électrique, on utilise un appareil appelé voltmètre. On symbolise le voltmètre par le symbole. Le voltmètre se branche en dérivation avec le dipôle dont on veut mesurer la tension. L'exemple donc هذا هو الدرس ديالنا ديال اليوم اللي تيتحدث على la tension électrique. كما قلنا la tension électrique est une grandeur physique. Son symbole U et son unité le volt, l'unité internationale. Pour mesurer la tension électrique entre les bornes d'un dipôle, on utilise un appareil qui s'appelle le voltmètre. Le voltmètre qui est en dérivation. Voilà notre cours terminé. Et à la prochaine, Inch'Allah.